السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى فيديو اليوم يلقاكم هانيين ومرتاحين. غالياتي، فيديو اليوم ان شاء الله حيكون الجزء الثاني من تكمله مشتريات العيد، وحنشارك فيه معكم غالياتي ايضا مشترياتي من ال cosmétique. كنت قلت لكم غالياتي حنبدا روتين جديد لشهر مارس، وحنشارك فيه معكم غالياتي كل مشترياتي من ال cosmétique وبعض من ارائي. نقول لكم حبيباتي، قبل ما نبداو في فيديو اليوم، فضلا وليس امرا ما تنساوش الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس والاعجاب بالفيديو. ونبداو غالياتي باول حاجه، نبداو بال cosmétique. هادو les serviettes نحطوهم à côté. ودركا نقول لكم البنات على رايي في هذا le masque، وهذو غالياتي ايضا. البنات، هذا le masque نتاع كاريتي، فيه concombre وفيه بزاف البنات الانواع. هذا البنات moisturizer sérum masque، يجي البنات sérum sous forme تاع tissu، يجي قماش. هذا البنات شريته اليوم، ولو البارح البنات شريت هذا تاع l'aloe vera nourishing hydrating mask. صح البنات، من نفس la marque هذه كاريتي. ال prix نتاعو البنات 18000. فيه l'aloe vera وفيه ايضا البنات l'acide hyaluronique وفيه الجليسيرين. هذا البنات تخليه 15 دقيقه. انا جربته البنات وبصح ما كملتش، طولت به بزاف. واش نقول لكم، كي ديريها البنات على la peau نتاعك تحسي بواحد la fraîcheur. انا البنات كنت درتو 5 minutes، ما كملتوش، ما قعدتش به بزاف، وحسيت la différence. من بعد كي تنحي الماسك، كي تنحي هذا ال tissu نتاعو، هاكذا يجي البنات، يجي منا هذا البنات يجي من الفوق وعنده هذا تاعو من التحت. انا كي عاد ما طولتش به خليته به، قلت باش من بعد نزيد نديرو. ويبقى بزاف البنات liquide، هاكم كيما راكم تشوفوا مازالوا liquide تاعو. ها شوف، كنطلعوا لكم هكا تروماركيو. ها شوفوا ال liquide تاعو البنات، فيه quantité، كي ديريه تقدري حتى تستخدميه deux fois. هذا البنات قلت لكم 18000 وتخليه 15 دقيقة على la peau تاعك. من بعد كي تنحيها البنات، في ال côté تاع الخدود نتاعك يبدا يتابسوربا، ينشف ليه ليه، ومن بعد في la zone T يطول شوي، من بعد ينشف. كي ينشف البنات كامل وتمسي هكا، تمشي يدك على خدودك، تحسي بواحد la fraîcheur وتحسي بواحد الرطوبيه، و même كي تشوفي وجهك في المراية تحسيه ضوء. هذا البنات ننصحكم بزاف به، عجبني على جال هذه من هذه la marque كاريتي جديده. ما على باليش est-ce que local ولا تاع الترك. نشوفها هنا، المنطقة الصناعية، طريق قسنطينة، تبسة، الجزائر. هي البنات هذا ال produit local، ها هي ايمي بيوتي ديزي. اللي بغى البنات تدخل في انستغرام وفيسبوك، من بعد نفيريفيها. البنات شريت هذو les deux masques، هذا البارح وهذا شريته اليوم. وشريت ثاني البارحة البنات هذه dentifrice تاع سانسوداين action anti-tartre، جربتها البنات وعجبتني هذه البنات. وهذو المشتريات تاع اليوم، شريت هذا اللي قلت لكم عليه الماسك، هذا nourishing وهذا moisturizer، هذا يرطب. وشريت ايضا البنات من la gamme تاع سونتيلا تاع سكين ميلكات، هذو البنات شريت ال gel nettoyant وشريت l'écran solaire. هذا البنات، قولوا لي حبيباتي اذا حبيتوا نحكي لكم كيفاش تعرفوا، ولا اذا على بالكم كيفاش تعرفوا ال contrefaçon وكيفاش تعرفوا l'original، parce que هذه la marque البنات فيها بزاف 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 ال copie. هذه هي غالياتي، هذه ال quantité البنات 50 ميلي. هذه ال bleu، هذه تكون la base تاعها مائيه، هيالو سيكا water fit sun sérum SPF 50 plus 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 plus. انا شفتها بزاف، تفرجت عليها بزاف les vidéos البنات باش ديسيديت نشريها. وكاينه البنات des indices باش تعرفي ال copie من ال colis. حنقول لكم على واحد من les indices هنا البنات. شوفوا، تلقاي في ال copie تلقاي نقطة واحده، تلقاي point هنا، ما على باليش اذا تبان مليح، تلقاي point وحده برك، وفي l'original تلقاي deux points. وثاني ال copie تنحيها ليه ليه، تتنحى هذه، تتنحى من هذه، المغلق هذا يتنحى، بصح l'original ما يتنحاش. هذه هي غالياتي، خاصنا ندير لكم تشوفوا. ها شوفي la texture تاعها، شوفوا البنات خفيفة. انا البنات عجبتني ثاني كي شفت les ingrédients تاعها، ماشي فيهاش les fragrances، ما فيهاش l'alcool وال parfum، sans parfum، ما فيهاش بارفان. ها شوفوا البنات كيف تمشي ليه ليه. شفت بزاف عليها les avis، بزاف البنات اللي شكروها. انا عجبتني، على جال هذه شريتها. انا حتى نجربها، قولوا لي حبيباتي اذا حبيتوا نحكي لكم عليها. هذه البنات شريتها ب 290، هذه l'écran solaire فيها ال quantité تاع 50 ملي. وشريت ايضا البنات هذه ماشي نفس la gamme. كنت حنشري البنات l'écran solaire نتاع Centella، هذه ampoule. من بعد كي شفت les avis عليها بزاف ماشي ملاح وما عجبتنيش، يعني حتى في la texture تاعها وال composition تاعها، لانه البنات هذه في l'ampoule، في l'écran solaire فيها SPF 30، و SPF 30 ما يحميش بزاف. انا قلت البنات نشريها نجربها، اذا كان عجبتني نكمل فيها، واذا ما عجبتنيش نشري écran solaire واحدة اخرى. هذه غالياتي كنت حليتها عند الحانوت باش ن vérifier copie من l'original. هذا البنات cleanser، هذا gel nettoyant، ال quantité نتاعو 125 ميلي. La marque نتاعو ampoule foam. هذه la marque يعني Skin Milkat، بصح في la gamme تاع امبول. هذه البنات البشرة الدهنية المختلطة وحتى للعاديه. هذا gel cleanser، ها هو البنات. استناو نحيلو تاعو هذه الساعه، نحيلو هذه ال quantité البنات تاع 125 ملي. قال لي normalement فيها 50 ملي ولا، بس ما كانتش عنده. شوفوا البنات كيف راهي تبري تاع l'écran solaire. وين نحطها باش تشوفوا la texture معايا؟ شوفوا البنات la texture، ها هي البنات. شحال يعجبوني les produits كي ديري هاك. شوفوا البنات، ها هي غالياتي، شوفوا. شفتوا ال quantité اللي درت؟ شوفوا قد ما جات منها. اذا حبيتوا غاليتي بعد ما نستخدمها ونمد لكم l'avis نتاعي فيها. دوكا نروح نغسل انا البنات برك يديا. قولوا لي في التعليقات، والبنات اللي مجربتها ولا عندها avis عليها تقول لنا l'avis نتاعها. راني رجعت حبيباتي. شوفوا البنات البيوضيه اللي خلاتها لي حتى من الرطوبيه. هذه مازال ما جربتهاش البنات، هي ال produit تجربيه au moins سمانه سمانتين، هذا ال minimum. ال minimum هو من شهر شهرين يبان. حاجة المليحه راهي تبان مع الاول، والحاجة اللي مش مليحة نبقاو نمدوا لها في الفرص. هذا ها قدامكم البنات. اذا حبيتوا بعد ما نجربها نمد لكم l'avis نتاعي، قولوا لي في التعليقات. هذو غالياتي. شريت ثاني هذو les chouchous البنات. ما على باليش انا ولا نتوما ثاني البنات واش نشري منهم، نشري واش نشري توضروا لي. هادو البنات فيها normalement هذه 4، هذه 4، 8، 12، 16، فيها 16 وحده البنات. هذه ب20,000. هذو غالياتي les chouchous. وشريت ثاني هذه شريتها لي ماما، جبت عليت انا البنات. شفتو من الجونغ اللي ما نلبسش بزاف القنادر في الدار، بصح العيد عنده ال charme نتاعو. هذه البنات شريتها لي ماما، ربي يحفظها ويطول في عمرها، دارتها لنا عادة هكا كل عيد تشري لنا هي الجبة تاع العيد. ربي يحفظها وربي يحفظ لكم امهاتكم ويرحم امهاتكم اللي عندها امها معاها. نقول لك استحفظي في امك وكوني طيبة معاها وربي يخليها لك. هذه غالياتي جاية simple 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 simple. هذه البنات normalement قالت لي شريتها لي ب 450. ها شوفوا البنات simple بصح خفيفة خفيفة تاع هذاك هو تاع الوقت، parce que حنا السنة البنات انا حنعيدو شوية البرد. ها وشريت ثاني البنات هذو، انا نشتي نلبسهم البنات. شوفوا البنات ال qualité، هذو élastiqués. هذه la marque ها هي البنات اونو ولا. شريت هذه la couleur، عندي ال rose وزدت شريت هذه. وهذا هما غالياتي مشترياتي. ان شاء الله نكون طليت عليكم طله خفيفة. نقول لكم حبيباتي من هذا المنبر، نقول لكم وقت ما دخل عليكم الفيديو صحة سحوركم وصحة فطوركم وصحة رمضانكم. ان شاء الله غالياتي تعيدوا بالصحة والهنا مع احبابكم ومع فاميلتكم ومع كل الناس العزاز والقراب على قلوبكم. هنا غالياتي نقول لكم انتظروني في الفيديو القادم ان شاء الله تاع البواقي تاع الاسابيع، لانه غالياتي لواحد البواقي واش نقول لكم. هذا هو حاله العيد. وكنت قلت غالياتي ما نخرجش، بصح كي شفت روحي. كملت يعني قراني وكملت الورد نتاعي وكملت يعني كامل الحوايج اللي كانوا عليا نديرهم. قلت نخطف روحي نخرج، لانه هذيك الاجواء تاع العيد اللي ايام الاخيرة عندها ال charme نتاعها وحدها. قولوا لي نتوما غاليتي، واش من نوع تشريو قبل العيد وتوجدوا ولا تخليو حتى للنهايه؟ لانه انا البنات اليوم كي خرجت شفت باللي بداو يديروا في التخفيضات. اي البنات، الحاجة اللي كانت 700 راهي رجعت 500، الحاجة اللي كانت 800 راهي 400. والله يا البنات انا مازال العيد، مازالوا اليوم رانا وشنو؟ اليوم رانا 27، بقى 28، 29، 30. ممكن نعيدوا بالجمعه، ممكن نعيدوا بالخميس. الخميس ما الجمعة ولا السبت، لا مش الخميس اللي دخلت. هذا هو غاليتي، قلت لكم بداو ينقصوا في الاثمنه. اللي عندهم الميزانية نتاعهم محدودة ولا مازال ما شراوش، نقول لكم غاليتي مازال الحال، راهم دوكا يكملوا ينقصوا، يكملوا ينقصوا حتى ليلة العيد، تشوفوا اثمنه ممكن تطيح طول. ودوروا وخرجوا غالياتي، خطفوا رواحكم، كملوا عباداتكم، كملوا المهام تاعكم كامل وخرجوا خطفوا رواحكم، اشريو حويجه ولا زوج تفرحوا بها نفوسكم. واللي ما عندهمش ولا ما داروش غالية التحديات، عادي جدا، جاي عيد الاضحى نبداو له من درك. هاني حندير معاكم التحدي، اي وحده بغات دير التحدي تقولي في التعليق راني حابة نبدا التحدي تاع عيد الاضحى. ان شاء الله نرجع لل groupe، ان شاء الله غاليتي نرجع معاكم active في ال groupe نتاع ماسنجر. راني الواتساب البنات تبلوكالي هذاك الرقم اللي حطيته لكم، ما على باليش من بزاف les demandes وكلش تبلوكالي هذاك ال compte البنات، حتى نشوف مع فريق الدعم تاع الواتساب اذا يرجع لي ولا لا. وهاني معاكم غالياتي في الصفحة نتاعي على انستغرام My Budget Collection ولا لمسات رومي، ولا على الصفحة نتاعي على فيسبوك. كل وحده عندها استفسار ولا حبت ترسل لي ولا حبت تسقسي، ترسل لي في هذو المواقع تاع التواصل اللي قلت لكم عليهم. والاخوات اللي قالوا لي التقسيمات، نقول لكم حبيباتي عذروني عذروني عذروني، راني والله يد منا ويد من هي، يد منا ويد من هي، عييت نلحق. ان شاء الله باذن الله حبيباتي حنحاول قد ما نقدر انه نرجع لكم للتقسيمات، لانه لقيت بزاف اخوات يرسلوا لي على التقسيمات، وراني قلت لهم كاين اخوات وعدتهم بتقسيمات ولحد الان مازال ما درت لهمش. ان شاء الله غالياتي بعد رمضان، بعد العيد، نديو شوية هكا راحة ونحاول ندلكم في البرنامج، ندخلكم هكا معايا في البرنامج، كل خطره واحدة ندير لها التقسيم تاعها ان شاء الله. ونقول لكم غالياتي ما تنساوش الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس والاعجاب في الفيديو. وباذن الله غالياتي الدفتر منظم الميزانية، les commandes البنات راهم يرجعوا بعد العيد. ما قدرتش البنات اللي كانوا تواصلوا معايا باش يديروا les commandes في هذو الايام تاع العيد، راني ما قدرتش وما لحقتش البنات. ان شاء الله بعد العيد ندير لكم الطلبيات. ها هي على الاذان، الحق هذا هو الاذان تاعنا حنا. دركا غاليتي نكون وصلنا الى نهاية الفيديو، ان شاء الله نروح انا نصلي. ونقول لكم حبيباتي وقت ما لقيتوا هذا الفيديو، صحة سحوركم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة عيدكم. ويبقى لي نقول لكم نلتقي في فيديوهات واحدة اخرين، دمتم سالمين.